انا ليلى، حلقه جديده من انجليزي على الماشي. تحب تاكل ايه؟ لو عايز تسال السؤال ده بالانجلش ممكن تقول What are you in the mood for؟ لو عايز ترد I'm in the mood for pizza. لو انت بقى في مطعم وعايز تعمل اوردر، اربع جمل ممكن تستخدمهم في الموقف ده: I would like to order, I will have, could I get, could I have. طب اللي بياخد الاوردر لو سألك Is it for here or to go؟ معناها هتاخد الاكل هنا ولا take away؟ لو هتاخده هنا هتقول for here، لو هتاخده take away هتقول to go او for pickup. سيبنا من كل ده، قولولنا في الكومنتس اكتر اكل بتحبوا تاكلوه من بره.